عليكم، زميلتكم فاطمة محمد من النادي الطبي الجامعة الهاشمية. اليوم رح أشرح موضوع اللي هو الجاستروانتستينال سيستم بارت 2. هون رح نبدأ أول إشي بموضوع بالأوسوفيجس. هلا الأوسوفيجس مثل ما بنعرف إنه هو أصلا بيبدأ عند C6 اللي هو عند ما بينتهي اللارynx بيبدأ الأوسوفيجس. فاحنا بنعرف انه اصلا بيبدا عند C6 وبيمتد من C6 وبمر عن طريق كل اللي هو الثوراسيك فيرتبريز وبينتهي عند الستومك، لانه هو اصلا عباره عن ممر. هذا الممر بدخل الاكل من يعني بكمل مشوار الاكل ولحد ما يوصله للستومك. فهو هون بيجي يعرف لنا انه الاوسوفيجس هي عباره عن ماسكولار تيوب بتكون بس من ماسلز اللي هو continuation of pharynx، بيمتد من عند الليفل اوف 6 cervical vertebra اللي هو lower border of cricoid cartilage اللي هو اخر كارتلج موجود اللي احنا حكينا هو الوحيد الكامل اصلا اللي مغلق من كل الجهات في اللارynx، وبيمتد لحد الكاردياك اند اوف stomach. طوله 25 سنتي، بتكون من بورتس مثل ما حكينا. بما انه بدا في السيرفايكال فيرتبرا حتى لو في الاخر معناته هو بدا في عنا منطقه اللي هي السيرفايكال. فالسيرفايكال بارت موجوده بس قصيره، لانه هي اصلا احنا نعرف انه كل السيرفايكال فيرتبريز هي 7، فلما يكون 6 و7 سيرفايكال فيرتبريز بس معناته هي منطقه قصيره. بما انه اخر مكان له اللي هي عباره عن كاردياك اند اوف ستومك. الكاردياك اند اوف ستومك هي اول الاستمك من فوق. هاي بنشوفها هون، هاي هي اول الاستمك من فوق. فهم انه عم يكون اخر اشي فيه اللي هو هذا المكان، معناته برضو عنده اللي هو الابدومينال بارت برضو كتير صغيرة. فهون بحكي انه عنده short cervical part و short abdominal part وعنده long thoracic part اللي هو اصلا بيكون المين طول اغلب طوله موجود في هاي المنطقة اللي هي في منطقة الثوراسيك. هلا رح نيجي نحكي عن الستومك. الستومك حكينا انه في إلها من فوق الكارديك اند اللي بتدخل فيها الأوسوفيجس او اللي بينتهي عندها الأوسوفيجس، عندنا نهايتها اللي هي البايلوريك اند، عندنا تو كيرفتشرز. هلا بلاحظ انه هون في عندي كيرفتشر صغير وهون عندي كيرفتشر اكبر. هلا هذا الكيرفتشر صغير لما بدي اتخيله، هلا انا بعرف انه الستومك بتكون موجوده على الجهه اليسار من الابدومين او اللي هو من الابدومينال كافيتي، بتكون موجوده على الجهه اليسار. باجي بتخيل اني راح الف هاي على الجهه اليسار، هي راح تلف، راح يجي يعني راح تيجي الكيرفتشر على الجهه الثانيه، راح تكون الكيرفتشر لجهه اليمين، اما الجري اللي هو الليزر كيرفتشر لجهه اليمين اللي هي الصغيره، اما الجريتر كيرفتشر راح تروح لجهه اليسار. هون بطلع شو مكتوب انه موجود في الابر بارت اوف abdomen mainly to the left. عندها two ends، واحد الكاردياك اللي هي هاي والبايلوريك، وعندها two borders اللي هم الليسر كيرفتشر والجريتر كيرفتشر. عندها two surfaces مبينين اللي هم الانتيريور والبوستيريور اللي هو اللي من ورا. هلا رح اجي احكي عن الستومك. الستومك اللي هو البارتس اوف الستومك بتكون من 3 اشياء. عندنا الفندس اللي هو من فوق، اللي هو بيكون يعني بيكون الفايبرز تبعته اذا بنلاحظها هي مبينه طالعه اللي هو upward. وفي عنا هاي الفايبرز بتكون لتحت هذا البودي. وعندنا الاخير اللي هو هذا الجزء اللي بنسميه البايلوريك، وتابع اللي هو من اسمه جاي من البايلوريك بارت، فاللي هو اصلا اللي احنا حكينا اللي هو اخر جزء موجود فيه، اخر جزء موجود في الستومك اللي هو البايلور او البايلوريك بارت. هون عندنا الفندس وهون البودي. هلا باجي بحكي انه هي كلها بتتغطى بالبيريتونيوم، يعني بتكون مغطية بشكل كامل، بتكون مغطية بالممبرين بكل الجهات، بتكون مغطية ب بيريتونيوم. هلا بنيجي بتطلع ايش الاجزاء البريتونيوم. ما عندي بس بريتونيوم. هلا البريتونيوم كان متكون عندي من جزئين اللي هو من 2 فولدز. اول واحد اللي هو الليسر اومنتم. الليسر اومنتم اللي هو بيكون بربطه مع الليفر، فانا باجي بطلع اللي هو جزء هو عباره عن ممبرين اللي بيكون رابط ما بين الليفر ما بين الليسر كيرفتشر. اما الجريتر اومنتم اللي هو بربط الجريتر كيرفتشر مع الانتستين اللي هو هذا الاصفر. هلا لما اجي احكي عن السمول انتستين، السمول انتستين من ايش تتكون؟ السمول انتستين تتكون من ديودنم، جيجنم واليوم. هلا الديودنم هو عباره عن جزء الواضح انه صغير او اللي احنا بنفكره صغير، بس هو فعليا بيحيط بالبنكرياس من كل الجهات، اللي هو بالهيد اوف بنكرياس بيكون بيحيط فيها من كل الجهات. فهو عباره عن سي شيب. ليش عشان يحيط فيها من كل الجهات؟ بتكون من 4 بورتس.
اللينث تبعه 25 سنتي. peritoneal port هي عبارة عن retroperitoneal، يعني بتكون محاطة بس من السايدز ما عدا أول إنش منها. أول إنش اللي هو بيكون تابع مع الاستومك اللي هو مع البايلوريك، وبغطي البايلوريك اللي هو ايش؟ البريتونيوم. أما باقي الإنشز كلها اللي هو ال 24 سنتي الباقيين كلهم بغطي أو مش 24، هم بيكونوا الواحد إنش 2 سنتي ونص، فإنه 23 سنتي تقريبا. 23 سنتي عم بغطيها من البريتونيوم، اما الباقي رح يغطيه اللي هو الريتروبريتونيوم. اما الاوبننجز الموجوده في الديودينم عندنا اللي هو المين بانكرياتيك داكت والاكسسوري بانكرياتيك داكت. يمكن بانكرياتيك داكت يمكن هون واضحين اكثر. هذا المين تمام، وهاي بيكون طالع من هون، والاكسسوري اللي هو هاد هيو. فبدخل فيه 2 openings اللي هم المين والاكسسوري بانكرياتيك داكت. هلا باجي بحكي عن الفري بورت اوف سمول انتستين. هداك اللي هو مش فري، ليش؟ لانه هو بيغطيه الريتروبريتونيال، يعني هو بيكون مربط فعليا فما بيقدر يتحرك ولا بيقدر يعمل انقباضات اللي هو الديودينم. لما اجي احكي عن الفري بورت، هي البورتس تقدر تتحرك، تقدر تعمل انقباضات مثل الجيجينم والإليوم. هون بقدر اشوفهم، هاي الجيجينم، والنهاية اللي بيكون في اخر الابدومين هو نسميه إليوم. طولهم تقريبا 6 متر بس بيكونوا كتير ملتفين على بعض. الجيجينم اكتر كميته من الإليوم في الابدومين كافيتي او في الابدومينال كافيتي بتكون تقريبا الجيجينم 5 لا عفوا بيكون الإليوم أكتر من الجيجينم. الجيجينم بيكون تقريبا 5 والإليوم بيكون 3 أخماس اللي هو الفري بارت اوف سمول انتستين. الإليوم بضل ماشي لحد ما يفتح وين؟ في السيكم. السيكم هو عبارة عن جزء بيكون موجود اللي هو جزء من اللارج انتستين. بالضبط بيفتح بالسيكم عن طريق مين؟ بيفتح بالسيكم اللي هي نفسها اللي بيفتح فيها الأبندكس. فبيكون برضو بيكونوا فريلي موبايل. ليش؟ لانه هم بيكونوا بريتونيوم، يعني بيقدروا يتحركوا. بما انه بريتونيوم يعني بيكونوا محاطين من ايش؟ بيكونوا محاطين من كل جهه، بيقدروا يتحركوا ويعملوا انقباضات براحتهم، مش زي لما يكونوا بس محاطين من جهه واحده. هاي اللارج انتستين. اللارج انتستين من ايش تتكون من السيكم. هذا الجزء الصغير اللي برا السيكم هو الابندكس، الزائده الدوديه. وهو اصلا الزائده الدوديه بيغذيها نفس الاعصاب اللي بتغذي السره تبعت الجسم. عشان هيك لما يصير في عنا الم بالزائده الدوديه احيانا بنتقل للسره لانه بيغذيها نفس النيرف. السيكم هذا الجزء اللي هو اللي بيتصل فيه اللي هو الإليوم من السمول انتستين، بيتصل فيه الابندكس. بعدين بصير في عنا اللي هو الاسندنج كولون، هذا اللي هو الترانسفيرس كولون، ديسندنج كولون، والسيجمويد كولون اللي هو بيكون شكلها هي حرف اس، واخر اشي اللي هو الريكتم. هلا باجي بطلع بحكي عن السمول انتستين، عفوا اللارج انتستين انه بتفصيل. باجي بطلع السيكم. السيكم طولها 2 انش ونص، تقريبا بتكون 5 سنتي. حكينا انه بيفتح فيها الفيرميفورم ابندكس، بيكون اتاتش للسيكم، وبرضه بياخد من الإليوم. وبيفتحوا نفسه وين؟ في الاسندنج كولون، لانه هو اصلا تكملته الاسندنج كولون. وهاي المعلومه حكيتها انه الابندكس والابليكس اللي هو السره بيكونوا متصلين بالسيم نيرفس سيجمنتس. عشان هيك البين اللي بيصير في الابندكس بيروح بيعمل ريفير، يعني عم ينتقل من مكان لمكان، بينتقل للسره، بنحس بالالم بالسره. فانه ما في اشي، فيش اشي بقدر انا اكشف عن التهاب الزائده الدوديه لا باكس راي ولا بمثلا فحص معين، تحليل معين، ما بقدر افحص الابندكس او التهاب هاي الابندكس باي طريقه. عشان هيك لما اشك انه في عندي التهاب انا مضطر استأصلها بدون ما اكون مثبت انه هذا 100% عنده التهاب. بس واحد من الاشياء اللي بتاكد انه عنده التهاب في الزائده الدوديه انه عم تنتقل الالم احيانا من الزائده للسره والعكس. هلا باجي بكمل عن اللارج انتستين. ثاني جزء فيه اللي هو الاسندنج كولون. هذا الجزء طوله 5 انش، حوالي 11 او 12 سنتيمتر تقريبا. بيمتد من السيكم لحد اللارج كوليك فليكشر. هذا اللارج كوليك فليكشر اللي هي اللفه هاي برضو اسمها هيباتيك. ليش؟ لانها بتكون تحت الكبد، تحت الليفر، اللي هو اصلا مبين من الجهه اليمين.
فانه الليفر بيكون موجود على الجهه اليمين، او اللي هو واحد من اللوبس تبعته بتكون موجوده على الجهه اليمين. طوله 5 انش، مغطى بالبريتونيوم from the front and sides all، يعني هو مش مغطى كامل بالبريتونيوم. الترانسفيرس كولون، هذا ترانسفيرس كولون طوله 20 انش، بيمتد من عند الهيباتيك فليكشر لعند السبلينيك فليكشر. سبلينيك فليكشر لانه بيكون تحت السبلين على الجهه اليسار اللي هي عند جهه الاستومك. بتغطى بشكل كامل بالبريتونيوم، مبين لانه اصلا في نص الكافيتي، فانه كيف بده يتغطى من الاطراف؟ انه بيكون متغطي بشكل كامل. وصحيح في عنده ترانسفيرس ميزوكولون. الترانسفيرس ميزوكولون هي عباره عن بيريتونيال فولد، هاي اللي هو بتكون من فوق وبتكون رابطته مع الاجزاء الفوقانيه من يعني الاجزاء اللي بتكون موجوده فوق من الابدومين، فهاي بنسميها ترانسفيرس ميزوكولون. هلا باجي بطلع على اللارج انتستين، عندنا الديسندنج كولون. هذا الديسندنج كولون بيمتد لحد ما يوصل لهاي اللي هي السيجمويد كولون. الديسندنج كولون بيمتد من عند السبلينيك لعند السيجمويد، طوله 10 انش. مثل الاسندنج كولون بيكون مغطى بس من الفرونت والسايدز، مبين اصلا هيهم قبال بعض، فبنلاقيهم انه نفس الشيء اللي بيغطيهم. سيجمويد كولون اللي هو البلفيك كولون، ليش سميناه بلفيك؟ لانه بيكون موجود، يعني بيكون قريب كتير او موجود في اللي هو منطقه البلفس، فبمتد من عند الاند اوف descending colon، بدخل على البلفس وبيكون شكله مثل الاس شيب. طبعا بنتهي عند اللي هو الساكرال فيرتبرا رقم 3 لما بيبدا الريكتم، لانه الريكتم بيبدا عند الساكرال فيرتبرا رقم 3. طوله 15 انش، بيكون مغطى بشكل كامل بالبريتونيوم، وفي عنده بريتونيال فولدز عادي زي الترانسفيرس، لانه اثنين بيكونوا مغطيين بريتونيوم من كل الجهات، فعندهم الاثنين فولدز. هذا الفولدز هون اسمه سيجمويد ميزوكولون، هناك كان ترانسفيرس ميزوكولون. الريكتم والإينال كانال هم آخر إشي موجودين في اللارج انتستين. طبعا الريكتم حكينا بتبلش من عند الثالثة من الساكرال فيرتبري، ما حكينا في السلايد اللي قبل. بنتهي في 1 inch in front and below the coccygeus، يعني بنتهي قدام يعني تحت الكوكسيجيوس ب1 inch. البيريتونيال كفرينج اوف ريكتم، يعني بتغطيها من كل الجهات، بس مش دائما، يعني هم مقسمين ل اللي هو الثلث الاول والثاني والثالث. الاول بيكون مغطى من قدام ومن الجناب، الثلث الثاني بيكون مغطى بس من قدام، والثلث الاخير بيكون مغطى بس، قصدي عفوا بيكونش مغطى بالمره، ما بيكون في عنده كفر بالمره. فمره ثانيه باجي بحكي بالنسبه للممبرين اللي بغطي الريكتم حسب المكان اللي انا بدي اشوف منه. فاذا شفت الثلث الاول بلاقي انه مغطى من الفرونت والسايد او السايدز، اما اذا شفت من الثلث الثاني بلاقي انه مغطى بس من قدام، اما شفت الثلث الاخير بلاقيه انه مش مغطى اصلا باي بريتونيوم. الانال كانال اللي هو تكمله الريكتم، لحد ما يطلع خارج الجسم، طولها 4 سنتيمتر تقريبا، تمتد من واحد اللي هو من حد ما بينتهي الريكتم من 1 inch in front and below the coccygeus، وبتنتهي بالانس اللي هو بالفتحه. directed downward and posteriorly، لأنها بتكون عند هون بتكون ورا، يعني downward posteriorly. هلا بالنسبة للأكسسوري جلاندز بلاقي الليفر من أهم الأكسسوري جلاندز الموجودة في جسمنا، هي أكبر واحدة، وزنها تقريبا بيكون من 1.5 كيلو يعني 2 كيلو إلا شوي. شكلها مثل الويدج، واللي بيميز الويدج عن البيراميد انه الايبكس تبعه مش نقطة، الايبكس تبعه بوردر. السيرفيسز عنده 5 سيرفيسز، هلا بنشوفهم. هذا السيرفيس اللي هو عبارة عن الانتيريور سيرفيس، من فوق لما اطلع عليه من فوق هذا ايش؟ superior surface. هاي الجهة اللي هي عبارة عن الرايت سيرفيس او البيز، هذا الجهة اللي هي الابيكس او اللي بنسميها الليفت سيرفيس. هاي اللي هو البوستيريور سيرفيس من فوق، من هون هيك ولفوق هاد بوستيريور، من هون ولتحت هاد بنسميها inferior، وهلا بنتعرف عليهم بالتفصيل.
الانتيريور سيرفيس اللي هو هذا الجزء اللي هو بيكون متصل بليجمنت، هذا الليجمنت سميناه فاليفورم ليجمنت. تمام. هلا عندنا السوبيريور سيرفيس، هذا بيكون related to diaphragm. الرايت سيرفيس اللي هي البيز، هذا البيز بيكون له دخل في الديافرام من فوق هيو، وبيكون برضو له دخل بالريبس لانه اصلا الريبس بتكون ملتفه هيك حواليه. تمام. هذا كل اشي نحتاج نعرفه ذاك السيرفيس. اما البوستيريور شوي نحكي عن البوستيريور والانفيريور كيف نميز بينهم. هلا شايفين هاي اللي هي الهيليوم او اللي كنا نسميها روت باللنج، هاي هي اللي بتفصل اللي هو البوستيريور عن الانفيريور. كيف يعني؟ بعمل منها خط بتطلع اللي فوقها بوستيريور واللي تحتها انفيريور، وهي بالنص لا هي هون ولا هي هون. فما اجي احكي عن posterior surface يعني الجهة اللي فوق هاي الهيليوم، واجي بطلع ايش عندي؟ عندي هون بير اريا. بير يعني منطقة مش مغطية، مكشوفة. هاي المنطقة مش مغطية بممبرين عشان هيك سميناها بير اريا. تاني اشي بنشوفه فيه هذا الازرق. الازرق هذا عبارة عن inferior vena cava. طب ليش موجود؟ اذا بنسأل حالنا ليش موجود في الليفر؟ لانه في عنا فينز موجودة بالليفر اللي اسمها هيباتيك فينز. طبعا احنا مش واضحة عنا، هذا الفين مش هيباتيك، هذا الفين اسمه بورتال. عنا الهيباتيك فين اللي هي اللي بتطلع الدم من الليفر لللنج، بتكون موجود جوا الليفر. يعني لما اقص الليفر بلاقيه، بس هون مش واضح لانه احنا بنشوف الليفر من برا. فلما اقص الليفر بلاقيه، بلاقي انه تحت هذا اللي هو تحت البير بلاقي انه في عندي تو هيباتيك فينز بفوتوا بيعملوا اوبننج في الانفيريور فينا كيفا وبصبوا الدم فيه، والانفيريور فينا كيفا بيكمل على اللنج. عشان هيك هي كتير مهمة في الليفر. 3 اللي هو عبارة عن الكوديت لوب. هون 4 هذا الجزء الأبيض فيشر فور ليجامنتم فينوزم. طب ليش سميناه ليجامنتم فينوزم؟ لأنه كان في مرحلة الامبريولوجي كان فين، وكان عادي عم بيأدي وظيفة محددة للجنين وعم بيفيد الجنين. بس دام لما بطل هذا الجنين انه انولد وبطل وصار طفل وعم يكبر، هذا الفين تحول لليجامنت فسميناه ليجامنتم فينوزم. رقم 5 اللي هي الأوسوفيجيال امبريشن، اللي هو مبين من اسمها مين اللي عاملها؟ الأوسوفيجيال. طب بما انه عاملها الأوسوفيجيال امبريشن، بقدر اتوقع الأوسوفيجيال اللي هو الأوسوفيجاس مر من هون، صح؟ بما انه الأوسوفيجاس مر من هون وعمل عندنا امبريشن او نوتش او whatever، عمل عندنا هون شغله، معناته اللي تحته ايش رح يكون؟ رح يكون الستمك، لانه حكينا انه احنا لما يمرق الأوسوفيجاس من الديافرام ينزل، هو نازل وين رح ينتهي؟ رح ينتهي بالستمك. ما انه مر من هون معناته الستمك هون هتكون موجوده. فعندنا هون امبريشن اسمه محمد الجاستريك امبريشن. فهذا هو الجاستريك امبريشن. فيشر فور ليجامنتال تيرس، هاد كوادريتس او الكوادريت لوب هون، الجول بلادر ان اتس فوسا، واخر اشي اللي هو الرينال امبريشن. ليش رينال امبريشن؟ لانه بتكون فيها الكدني اللي هو الرايت كدني. هلا البورتا هيباتس او الهيلم هون احنا حكينا بنفرق من البوستيريور عن الانفيريور. طبعا بيكون ما بين اللي هو الكوديت بيكون بين الكوديت والكوادريتس. تمام. ايش ستراكشرز اللي بلاقيها فيه؟ بلاقي عندنا هيباتيك ارتري and its branches، بلاقي البورتال فين، وخلينا ننتبه بورتال فين مش هيباتيك. الهيباتيك فين ما بقدر اشوفها، البورتال فين بقدر اشوفها. البورتال فين اللي بتكون موجوده في البورتا هيباتس. وعندنا الهيباتيك داكتس، هاي واضحين. لوبس اوف ليفر. هلا لما اجي اطلع بلاحظ انه هدول الليجمنتس اثنين اللي هم اللي حكينا الليجمنتال فينوزم والثاني اللي هو الليجمنتال تيرس، بلاحظ انهم قسموا لي الليفر لجزئين، لجزء صغير ولجزء اكبر. الجزء الصغير اللي هو الجزء الشمال، وجزء اكبر اللي هو الجزء اليمين. فانا باجي بحكي لا، هم قسموهم فعليا لجزئين، للارج رايت لوب ولا سمولر ليفت لوب. هلا هو فعليا لما اجي اطلع بلاقي انه الكوديت والكوادريت لوبس اللي هم هدول الاثنين لا تابعين بحسب قصة الليجمنتس تابعين للرايت، بس هم فعليا هذا اناتوميكالي بس تابعين للرايت، بس الفانكشن تبعهم واللي هو الفسيولوجيكال تبعهم كل شغلهم وظائفهم، مثلا لو بدهم يطلعوا من اللي هو الهيباتيك فين او الهيباتيك عفوا البورتال فين او الهيباتيك ارتري، او بدهم يعملوا بالداكتس، كلها رح تصب في الليفت
لوب تبع الليفر. هلا البلاد سبلاي اوف ليفر، ايش الاشياء اللي بتغذي الليفر نفسها؟ بتغذيها اللي هو الهيباتيك ارتري والبورتال فين والرايت اند ليفت هيباتيك فين. الرايت اند ليفت هيباتيك فين اللي حكينا بيروحوا على الانفيريور فينا كيفا وما بيكونوا مبينين عندي من السيرفس الخارجي. البورتال فين اللي هم بيقسم هلا البورتال فين له اللي هو يمين ولا يسار برانشز. تمام. هلا الفسيولوجيكالي هلا الهيباتيك ارتري بيغذي 25%، بيعطي الليفر حاجته 25% من الدم، بس بيعطيه حاجته من الاكسجين بنسبه 50%. كيف بده يكمل الليفر حاجته اذا ما كمل له اياها الارتري؟ بيروح بيكملها من الفين، بياخذ 75% من حاجته للدم، يعني الدم بس اللي هو ريد بلاد سيلز بكملها من الفين، وهذا اشي منطقي عادي انه عم ياخذ دم، واحنا بنعرف اصلا انه الفين فيه دم، هو دي اوكسجينيتد بلاد. بس المشكله او الاشي اللي خلينا نستغرب انه انا في عندي 50% من حاجه الليفر عم ياخذها من اللي هو الاكسجين، عم ياخذها من الفين. طب كيف عم ياخذ من الفين اكسجين اذا انا بعرف انه الفين هو عباره عن دي اوكسجينيتد بلاد؟ سو فعليا الفين مش 100% دي اوكسجينيتد بلاد. الفين بيكون في نسبه معينه فيها اوكسجينيتد بلاد، عشان هيك عشان يقدر يكمل مساره، فبالتالي انا عندي الدي اوكسجينيتد بلاد بنسب عاليه جدا، عشان هيك سميناه فين، عشان هيك بيكون لونه ازرق. بس هو مش فعليا لونه ازرق في الجسم، بيكون بالجسم لونه غامق كتير عن لون الارتري، عشان هيك لونه بالازرق. بس انه الفكره انه عشان هيك بيكون غامق انه نسبه كبيره منه دي اوكسجينيتد بلاد. بس هلا باجي بحكي انه في برضه نسبه اكسجين، هاي والدليل انه الليفر عم يعتمد 50% من حاجته للاكسجين على البورتال فين. هلا بدي اجي احكي عن functions of the liver. function of the liver بيعمل secretes للبايل. البايل هي عباره عن ماده بيعملها secretion liver. هاي الماده مهمتها انها تروح بتكسر الليبيدز وتساعد في تكسير الليبيدز. بيعمل detoxification للدراجز والاذر توكسينز، هاي بنعرفها من زمان. وبرضه انه بيعطي اللي هو الفينس بلاد. هلا الدم اللي عم يوصله عم يعمل له ستور للنيوتريشن اللي بيحتاجها الجسم، مثل الجلايكوجين بيروح بيخزن الجلوكوز وبيحولها لجلايكوجين، بيروح بيخزنها جوا الكبد. بالتالي هو عم يستخدم الدم اللي عم يوصله عشان ياخذ منه النيوتريشن، بنفس الوقت عم يعمل سكريشن لبعض الافرازات. هاي الافرازات بتساعد على تحطيم الليبيدز الموجوده في جسمنا، وبيعمل ديتوكسيفيكيشن للدراجز and other toxins. البايلري سيستم طبعا هو بتكون من اللي هو الهيباتيك داكتس اللي احنا حكينا عنها، اصلا بتكون موجوده وين؟ كان انها بتكون موجوده في الهيلم تبع الليفر. وهم هدول اللي هم الرايت والليفت هيباتيك مع بعض بصير اسمهم كومن، مع السيستك بصير اسمه بايل داكت. تمام. فهو بتكون من ايش؟ بتكون من رايت وليفت هيباتيك داكت مع بعض بيعملوا كومن هيباتيك داكت طوله 3 سم، بعدين بيروح بيجتمع مع اللي هو مع السيستيك داكت اللي هو بيجي من الجول بلادر. الجول بلادر اللي بتتكون من 3 بارتس اللي هو البادي والنك والفندس. النك اللي هي بتكون تعطي الرايز اللي هو السيستيك داكت. هذا السيستيك داكت بيجي وبتحد مع الكومن هيباتيك داكت وبيعطينا البايل داكت. هذا البايل داكت اللي بيروح اللي طوله 3 انشز بتكون من اتحاد هدول الاثنين وعادي بيكمل رحلته. بنكرياس حكينا عنه وحكينا مين بحاطه، اللي بيتذكر بحاطه الديودينم. هاي الديودينم تمام، اللي هو first part of duodenum, second part of duodenum, third part of duodenum و fourth part of duodenum اللي حاب يعرفهم. وهون عندي هاي الهيد neck body and tail، هدول أجزاء البنكرياس. هلا هو عبارة عن ميكس من اندوكراين and exocrine gland، طوله 15 سنتيمتر، بيمتد على طول البوستيريور اللي هو الابدومينال وول، بيمتد لحد ما يوصل للسبلين. السبلين هي موجود بالليفت سايد اوف ذا abdominal cavity. طبعا هو عبارة عن ريتروبروتينيا يعني بيكون محاط بس من السايدز. وحكينا عن البارتس طبعا. وهيك بنكون خلصنا اللي هو الجاستروانتستاينال سيستم بارت 2. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، يعطيكم العافية.